السلام عليكم يوتيوب، مرحبا بكم. لامين ايميليو معكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نهار جديد، vlog جديد. كما راكم تشوفوا، اليوم رانا في احدى شواطئ الجزائر العاصمة باش ندير لكم واحد الفيديو اللي عندي بزاف ما درتهمش في القناة ديالي، واللي هي فيديو على الصياده. la dernière fois اللي درت فيها فيديو هي تاع الصياده عندها واحد العام ونص، donc قلت وعلاش لا نعاودو نديرو فيديو واحد اخرى لهنا تاع الصياده في الجزائر العاصمه، ولكن بطريقة مع واحدة اخرى وتقنيات واحدة اخرين. le temps اللي درت ندور نهضر مع الكاميرا، ضربت ضربه شابه وداتها. والله غير درت لقيت غير القصبة تزغد، ولكن ما عليه. المهم راهو ياكل بصحته، خليه ياكل، ساهل ساهل، الله غالب لي كيف. المهم هذاك ما كانش في المكتوب، ما كتب لناش ربي. فهمت عليه، شفتوا كيفاش كان ضربوا منا، ماشي مشكل. bon حبيت نفهمكم شوية انايا، الناس اللي ما تفهم شوية في الصياده ما باش انا نقدر نفهمكم، والناس اللي تفهم شوية في الصياده على بالها وشنو هذا المونتاج. راني داير انا montage coulissant، وراني داير زوج les plans صغار parce que les plans الكبار ما لقيتش، عندي بزاف ما صيدتش قلت لكم. وثاني راني داير من تحت ال huit هدايا، وداير numéro 2، داير صناره numéro 2، وراني نطعم بالسردين. نوريكم برك الطعمه كيفاش. هاي ليك، انا عندي سردين خليته بيتو هكذايا في الملح باش يولي يابس، راك فاهم كيفاش، ويشد في l'hameçon مليح. تما كي تضربوا الحوته ماشي غير تضربوا هكذا حاجة خفيفة يطير من l'hameçon. donc شغل درتو كيما les anchois، تقدر تقول كيما les anchois. نحو الراس هكذا نديروه شوية كبير. يا ناني يا ني يا ني ناني يا لا. اوبا هاو كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش درت لها l'hameçon منا هكذايا، ونغلقوا لها فمها الحبوب. القي فمك، voilà هذا ما كان. ودوكا نرموها الى البحر. كما قلت لكم هذا السردين اللي نطعم به، بحال السردين هي طعمه مليحة والحوت كامل ياكل عليها. وهاد التقنية ديال اللي راني نصيد بها يقولوا لها ال surf casting. عباكم بلي الصياده تاع الحوت فيها بزاف تقنيات، وكل وحده واش تستهدف، واش من النوعية تاع الحوت اللي تستهدفوا. ال surf casting هي لانك ترمي الطعمه ديالك منها من الشاطئ، تخرجها لبرا. donc لازم لك هي normalement تكون عندك قصبه طويلة بزاف على هذه. انا اللي عندي صغيرة، هذه 4 متر، 4 متر 20، صغيرة بزاف ماشي تاع surf casting. en plus de ça راهي مكسرت لي، تكسر لي ال bout هذاك الفوقاني تما. دوك كي راني نخرج انا لبرا ما راهيش تخرج الطعمه ديالي بزاف، هذا هو المشكل اللي عندي. هاد les anneaux هادوما كاين، وهذيك الفوقانيه هذيك راهي مكسرة، كسر لي هذاك l'anneau الفوقاني وما فتلوش من هنايا. وعلى بالك كي ما تكونش عندك هذاك l'anneau الفوقاني، premièrement ما تقدرش تزروط مليح، يعني كي تخرج هكذا كي ترمي الطعمه، الطعمه ماهيش رايحة تروح بزاف بعيد لان القصبة مكسره. وثاني الضربة كي تاكل، يعني الحوته هكذا كي تضرب ما تبانلكش مليح في القصبه. donc كي تشوفوا هذا الضرب الصغير هذايا، شوفوا الحوت، شوفوا القصبة كيفاش يتزغد. راهي شغل تضرب غير بالعقل. هذا معناها باللي يا ولدي تما الحوت اللي راهو ياكل في الطعمه هذيك حوت صغير هكذا، راهو ينقب برك، راهو ينقب، ماشي حاجة كبيره. لو كان زعما كش واحد كبير هكذايا تشوف القصبة زغدت مليح كيما زغدت من قبيلة قبيلة، يعني باينه. mais بصح كي يكون هكذا التكتيك هذاك الصغير هذاك، معنى هذاك الحوت الصغير. ولكن normal الحوت الصغير يجيب الحوت الكبير. واش بيك؟ دوك هما يدوروا هكذا زعما كيفاش انا نتخيلها. دوك يا زعما يا راس السردين صبرت شو ندوق نربع عضه، راك شايف؟ ويتلموا هذاك demoiselles يديروا الهول تما، ومن بعد يجي الحوت الكبير، كاش dorade ولا كاش pagre، كاش marbré، كاش حاجه. حنا نتمناو. donc انايا ما رانيش نستنى زعما نصيد حاجة كبيره، ولا بالك ممكن اني ما نصيدش كامل. كما هذه راني بالك راني دايرها في بالي لانه ال matériel ماشي تاع هذه التقنية هذه، ولكن راح ندير ثاني واحد التقنية واحدة اخرى، ligne morte كما نقولوا لها حنايا. ligne morte، ligne morte هذه معناها انك دير برك الخيط تاع زبيب هذاك ودير طعمه تاع سردين. دوك نوري لكم كيفاش هنايا، وتطلقها هكذاك يعني بلا ال plomb بلا والو، تخليها تهبط وحدها وتخليها تطول. الاسماك كيما القرنيط، كيما ال congre، كيما ال murène، كيما دوك انا راني حايب ثاني نبعثها لل rocher هذاك. دوك نوري لكم، ما تقلقوش ما تقلقوش، صبروا برك. انا راني جاي نصيد باش غير ما نتقلقش، donc نتوما ثاني لازم ما تقلقوش. اسمعوا الصوت هذا، خش الصوت هذا normalement نديروه sonnerie على بالك باش ما تتقلقش، surtout مع رمضان هكذا ورانا صايمين ومنا خلوي كده. اللي قلك تستنى الصياده هذه هي ما تحبش واحد مقلق، لازم ما تقلقش. حنا راك قصار، راك حواس، وراك مريح، راه هانيه الحمد لله. هاو خونا ربي يبارك. واش جاب؟ يا حبيبي ما شاء الله ما شاء الله. خصنا نبداو باش يشوفوا واش خدام في اليوم. ما شاء الله خونا ربي يرزقو. بصحتك خويا بصحتك. وين هادي؟ من الفوق ياك؟ وين الروشيه؟ مليحة. مليحة هذيك، مليحة صباح. واش طعمت لها؟ لا لا بلا بسميت بلا pâte. انا بلا pâte انا الحاج. مليحة. خاطيني ال fixe ولا حكاية. انا ال fixe هبطت قلت مع السلامة كاش مس، قالوا لي ما كاش. الرزق. الرمية الاولانية طق. كلا. لا تبدو. بدا يضحك السيد قال لي يا خويا غفور، قال لي قلت له ربي رزقني لك. سبحان الله سبحان الله. واحد نص ساعة وقعدت لي في. شفت. قال ناض قلت له معليش يا اخي، قال لي انا راح مليك. قلت له راح. مكتوبة ليك. شاف لك. كاتبت لك ليك يا ربي يبارك يا خويا. بصحتك يا خويا. تعفوا العشية. Oui بصحته بصحته خويا. خويا صح فطورك يا صحيت خويا. تروح مليكة. انا راني مقصر برك، راني مقصر. الله ينورك خويا صح فطورك. باش تشوفوا يعني هذا هو الصياده هذه، رزق مكتوب تاع ربي. هذوك اللي راكم تشوفوا فيهم كاين واحد الروشيات مليكة من اللور يريحوا يصيدوا بزاف من تما. انا ما حبيتش نريح في ال rocher parce que عندي بزاف دوزان. شوفوا كش راني مزربع، انا راني مزربع كامل ماشي تاع rocher، فاهم كيفاش؟ كتبت له ليه، كتبت له ليه، ربي يرزقه على كل حال. والاسباب برك، الاسباب حنا الواحد يسبب برك. على كل حال الحمد لله حنا انا مريحين مقصرين كما راكم تشوفوا البحر من هنايا رغاوي، فيها خير فيها خير. Donc كيما قلت لكم surf casting هذه بالقصبه وتاع l'île Morte، اللي ب l'île Morte هاي ليك، حتى زبيب يعني كبير خشين. هاوليك راني داير له 100 واقيلات ولا 120. شوفوا زبيب هذا شحال خشين، يعني تاع الوحوش، مخدوم spécial للوحوش. الحاجة اللي راني حايبها انايا باش لا راكو تشوفوا، ولكن لهيكا كامل كاين واحد ال rocher، راكو تشوفوا وين كاين المواج البيضاء، راهو كاين rocher لتما. وانا راني حايب نطعم ندير حبه سردين يعني complet ونخيطها لكاش قرنيط ونبعثها بالدرون لهيكا لل rocher هذاك، والدرون يرميها لتما وتروح لل fond. واش رايكم؟ الفيديو اللي فاتت رميت درت GoPro وانايا لل fond، هاد الخطرة الدرون هو اللي يرمينا الطعمه اللي هيكا. Bon شبيبة انا واش درت؟ Voilà كيما راكم تشوفوا هذا هو الدرون هذايا، ودرت له deux attaches من هادوما les attaches هادوما، ومن هنايا راني داير له لقاط. هاوليك هذا لقاط هذايا راني شادو ب les attaches من تحت تما. واش راح ندير دوكا؟ راني داير nœud من الهيكا تاع هذاك الطعمه هذيك باش رايح نديرها لهنايا، ويرفدها الدرون هادي ويروح يوصلها لي حتى ال large. بسلامتو بسلامتو ان شاء الله، الا ما طاحليش ولا ما طاحليش في الماء، الا ما حرقتوش ثاني. على بالي انا انسان مريض من يجيني واحد الحمام ما على باليش علاش. المهم نتكلوا على ربي ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله ربي يصوب غير الخير. زعما تصلح العفسة هادي زعما، واش رايكم؟ تصلح ولا ما تصلحش؟ كيما شفتوا l'équipe التجربة الاولى ما جازتش مليحة. على كل حال الطعمه طاحت ماشي وين كنت حايبها، طاحت قبل ما تلحق وين راني حايب انايا. Donc واش نديرو؟ نعاودو الحمد لله. على كل حال كيما طاحش الدرون كاع لاباس. المحاولة الثانية ثاني ما صلحتش، نسيو المحاولة الثالثة. تبان لي هذه المحاولة. OK l'équipe، كيما شفتوا الفرصة الثالثة كانت هي المليحه، parce que اللقاط هذاك شغل عوجتو مليح، وين d'une façon اللي كي يمشي ما يطيحش بالخف هذاك سبيب، هذيك العقدة هذيك اللي درتها هذيك. و même كي وليت marche arrière كيما شفتوا في ال footage هادو، ماني وريت لكم شوية من هنايا، شفتوا كي كنت نولي شوية اللور طول يعني باش طاحت الطعمه هذيك، ولكن ماشي مشكل، هي ما راحتش بزاف بعيد، ماشي كيما كنت حايبه انا، ولكن تكفي شوية. donc دوكا راني داير واسمو هادية، راني حايطها كيما قلت لكم en ligne morte، يعني ما فيهاش حتى plomb، ماشي تاع دي تاع اللي ماشي ما تقلق لهاش كامل. واني قاعد وعندي تاع الاخرى تاع surf casting القصبة هذيك. donc ما علينا غير نقعدوا ونستناو شوية واش كاين واش راح يصرى هكذايا، فيها خير. En attendant راني نستنى من هنايا هذيك، في الوقت اللي راني نستنى فيه ندير لكم شوية لقطات هكذا على la côte، هذه المتعة اللي كاينه لهنايا يا العزيز. L'équipe راح نجبدها. الصنارة ما كانش، الصنارة مفقودة لأنه كان ماكلها ومن بعد شبك، ونشبك في الحجر هذوك، لأنه حسيت شغل l'accroche أنايا، شغل كان مكروشي في الحجر ولا شبك فيه كاش حاجة مليحة، ويلي fallait أنا نستعمل شوية القوة باش نريكيبيري واسمو هذاك. Donc ساعة على بها تقطعت، ماشي تقطعت، تحلت العقدة، حلت العقدة، trop de force عليها. معليش ماشي مكتوبة، واش راح ديرو. OK l'équipe، راني لهنا راني ندير في المونتاج ونكمل لكم في الفيديو. لسوء الحظ ما كملتش الفيديو تما في البحر، وكما شفتوا ما قدرتش نختم ال vlog تما في البحر لانه طاحوا لي ال batterie وطفاو كاع les caméras، donc ما قدرتش نكمل لكم الفيديو تما. المهم حبيت نقول لكم باللي ما صيدت والو هذاك النهار لسوء الحظ، ولكن معليش جوزنا un bon moment، وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. Donc الفيديو تاع اليوم يخلص لهنايا، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. منا لهذاك الوقت تهلاو في روحكم ونلقاكم على خير. تشاو.